القاع تنقلب وانا ما انقلب. منو اني؟ الحزوره اللي حيرت 50 مليون عراقي داخل العراق ويمكن حتى خارج العراق. الجائزة راح توصل الى 3 مليون دينار عراقي. راح يكون مكان التصوير باكر بحي الجهاد بعد الفطور الساعة 9 بالليل بالسوق الشعبي كما اعتقد اسمه. احب اقول حب واحترام وتقدير الى كل شخص دز لي message، علق لي، سواء comment ايجابي او سلبي. احترام وتقدير لكم. اسف ما رديت عليكم المسجات كلش هوايه، ارقام غريبة قامت تتصل بي ما اعرفها، يردون يعرفون الجواب صح مالهم او غلط. انا هنا ما اقدر اجاوبك صح او غلط الا اثناء التصوير وبالكاميرا. ناس كلش هواية قالوا نريد نعرف مكان التصوير وين لان نعرف الحل، وانا اليوم بهذا المقطع اقول لكم مكان التصوير باكر الساعة 9 بالليل تقريبا بعد الفطور بحي الجهاد. التقيكم بهذا المكان، ويا رب يا رب اللي يفوز بيها يكون محتاجها، ويا رب اللي يفوز بيها يكون يعني صدق هو محتاجها، وانا يمكن راح افرح اكثر من عده. انتظركم باكر وبالتسعين.